هل بوسعهم أن يملأوا مكانك أم سيبقى مكانك فارغ وفراغك أجمل الحاضرين؟ اي يعني انا من اغادر اوجع. مكاني ما ينملي باي احد. كفو والله. لو تحط بيه 100 واحد هم يظل فارغ مكاني. 40 الوجه ماكو، هو بس واحد وجاني. 3 ما إلهن بديل، الماء والخضراء واني. الله يسلمك. الله. شنو قصتك مع العين، مع العيون؟ العيون طلابة طلابتهن. يبا عيونك ذني لو مصدر امان. زين. فدوة للخالق هن وبي استعين. زين. بكيفك تكحل وبدل عدسات، بكل الاحوال انا يمك وضع طين. الله. حسب ما تحتاجني عيونك اصير، احس بيهن وطن واحلام وحنين. يضحك نضحك واقلب الدنيا احتفال، يبكى نتاذى ويسمون الحزين. يا سلام. زينة الدنيا شنو؟ مال وبنون؟ انا بس عيونك تسويني زين. الله. بس انا عندي زمرد بنتي صغيرة عمرها 4 سنوات. يا عين الله يحفظك. الله يحفظك. من اطلع من البيت واتاخر تدز لي بصمة، مثلا تقول لي بابا مشتاقت لك، بابا شو وقت ترجع؟ فانا ابتسم لو كنت بحرب. يا سلام. مرة كتبت لها قلت لها هلا بلعابتي الما ودي تكبر، يا ضحكة وجهي شفتك والفجر طر. يا سلام. بنيتي ومن شبقك روحي ترتاح، وانسى سنيني والحد عمرك اصغر. كلك مني بس وجهك حلو هواي، ابيض مني لكن دمك اسمر. الله. الله يسلمك. الله. في مصدر التغيير اكو ناس حاولت تقلل من قيمتك؟ يخسه. كفو والله. والله اللي يحاول يقلل من قيمتي قبل لا يقلل راح يلقى من عنده ردة فعل اقسى واسرع. جيد والله. واحد من الاشياء الجديدة اللي يقلل منه حط مالاته بيده. كفو. عندي المقدرة والظاهر الناس تحبك من تخليها بعيدة. يا سلام. أحب روحي مثل ما هي، والنوب حتى الغلط من يعجبني أعيده. الله. الله يسلمك. أستاذ علي، هن علمونا نحب الخير للناس. يا سلام. علمونا نفرح لهم ونفرح وياهم. ما علمونا نباوع لهم شي يملكون وشي يلبسون وشي يركبون. كلش مقتنع والعندي نعمة وخير، على لقمة غير أبد ما يلهث لساني. ترى اللي عنده قناعة أزقن الناس يصير، واللي عنده نقص بالجنة ويعاني. يا سلام. عشت رغم البساطة بغنى وراحة بال، وبأصعب ظرف مبتسم تلقاني. الله. أفرح من يصير أنا عندي باكيتين، وأتونس إذا مكوية قمصاني. يا سلام. جمعت أحباب وأصحاب ودخلت قلوب، وصور معلقه بحيطان جيراني. الله. الله يسلمك. الله حمودي. شنو اريد اسالك، الدنيا اللي خاصة بيك، دنيتك. أي. وقفت على حد؟ شوف، بكل الحالات الدنيا ما توقف على حد. بس الفرق وين؟ الفرق اكو واحد من يفارقك تختنق، واكو واحد من يفارقك لا والله تتنفس، تفرح تقول الحمد لله. انت لا عبالك فراقك مصيبة. زين. واختنق لو مو هواك، قبلك مودع حبايب ما وصلهم مستواك. يا سلام. انت شي عادي من الاشياء اللي عفتها، لا يغرك شي سهرت وياك كم ليلة شجاك. هاك اخر نظره من عيوني، هاك ركز وباوع عليهن، نوم اشبحهن وراك. الله. الله يسلمك. الله. هاشم العربي عنده قصيدة يقول تدري ايش اشتهي لما يجيني الموت؟ اريد من النوارس غيمة على التابوت. الله اكبر. ومن خد الورد كون الجفن منسوج، وبلذة البوسة يبوق روح الموت. ما حد الافق نظراتي للمجهول، غبشه ولا رجع غواصي عن ياقوت. انا ابن السلف والبني والخريط، وبيام الفقر بيد ام 10 بتوت. يا دقاق التنك حفلة بزحل على العود، ولكم يا قمر يا قرقري يا حوت. الله اكبر. بيتهوفن يخلص عمره بالايجار، وترقص بملها عندها 10 بيوت. الله. هاشم العربي يعني الله. تجربه عظيمه. قل له حصرية للبرنامج. حصرية للبرنامج وهداء لكم ولكل محبيك ومشاهديك. حبيبي حبيبي. قل له عمري. احس روح اصغر سنة من تقل له عمري. وانزل لصدري نفس وافتر بكيفك قبلك الدخلة وترى خلقوله صدري. الله. من ذكرك كون تدري روجة تعبر على وجهي ونهر يجري. جمعت غاليني كلهم انت اغلى. جمعت غاليني كلهم انت اغلى. واذا شفت ايام سودا وياك كحلة. الله. حلوة عينك شرقتني مرة صعبة ومرة سهلة. يا سلام. وحلوه من تلعب قذلتك والله ما تشبهها قذله. خلى ضحكك بعيونك شفت وجهي وطلعت احلى. الله. اضحك الضحكة اللي بوجهك هاي احبها. يا سلام. اضحك الضحكة اللي بوجهي انت سببها. علمتني عيونك اضحك وابكي واهدأ والقى مشكلتي ويا نفسي والقى حلها. يا سلام. ورش اسمك شغف على الدنيا منملها. انا احبك من زمان عيوني تتونس عليك وشبر عن القاع اطير واكثر من تقل اجيك. الله. انطيني من اشياء كيشي شالك اسوار البديه. يا سلام. من اغمض عيني اتخيل يلاعب وجهي زلفك. اتخلى صابيعك بشعري وعمره حسه يطول مو شعره على كفك. يا سلام. تغفى يمي واسهر برصعات خدك انت احلى النايمين وعسى ما حد حلم بعدك. الله. تغفى يمي ونقضي ليلة وافز قبلك بوسه قعدك. يا سلام. يا صباح الخير يا عيني وحبيبي. ايه. احكي لي اي شيء اكو بصوتك نبره تسحرني وترجعني حزين. احكي لي اي شيء اكو بصوتك نبره تسحرني وتفرحني وترجعني حزين. يبوسني ويحضني صوتك، صوت ام صوتك حنين. نغط سوا بماي المحبة ونطلع بلذة تعبنا مبللين. الله. تبوس شفي وانا ابوس البوسه اللي بشفي واغمض واكتب اسمك على الشجر مثل المحبين القدامى. الله. وانت من الخجل ترفض تلزم ايدي ونعبر الدنيا بحلمنا ركض نركض. يا سلام. من عرفتك طمنت قلبه وقلت له هيك ربك من يعوض. الله. الله يسلمك. جديد هذا. جديد هذا. الله. طاقة سلبية محبتك وصفة طيب مثلي ومسمومة مثلك يلتقون. اي والله. عقلي شوفي تأثيرك، طاقة سلبية محبتك وصفة طيب مثلي ومسمومة مثلك يلتقون. شوفي تأثيرك علي، عقلي أثمن شيء أملكه وانت خليتي لي بيه مسحة جنون. الله. روحي ما مبرية ذمتك، انت حولتيني من واحد وفي الواحد يخون. فاكو هيك ناس يعني للاسف. الله الله. عندنا قصيدة بس كتبت عنها هيك اشياء بسيطة ورا وفاته. قلت له ورا موتك بهتت بعين الدواوين وزلمها. هواي كلش ناس ما سدت مكانك. الله. كنت اكبر مشكلة تحلها بهدوء. يا سلام. وايدك تفر باستكانك. قاسي وبنص قسوتك يطلع حنانك. الله. القبلك وبعدك ولا عدهن خساير، الخسارة الصدق من تخسر امانك. اي والله. الله. الرحمة والمغفرة والخلود. الله. الرحمة والخلود للعم الكبير. الله يحفظك يرحم والديك. يقول تذكر ولو ما عندنا اي شيء ينذكر. الله يا باب المدرسة ايش قد حلوة من كنت انتظر. اي والله. حبيتك وما كنت اعرف اسمك شنو، كل اللي اعرفه عليك ابو عيون الخضر. الله. توجه كلمة لقاسم بخيت. راح اقرا له شيء. اقرا لنا شيء. صاحبي وشدة حزامي ومسندي. كفو. وكتفك سلاحي ومنامي ومقعدي، اختلطت بعيني وتساوت. وانت جيت ووزن شفتك للمعتبر والردي. سلام. ولد عم وعلى الفصل يتفاصخون، وانت كنت صاحبك تدفع ودي. الله الله. العلاقات بشكل عام، مو احمد المرشدي، ما يسمعون لطرف ثالث، لانه الطرف الثالث واي ناس تخاربوا حمودي من الطرف الثالث، ممكن يربكون هاي العلاقه. فقالوا حاب غيرك والله شاعه، تعال احسب ايامي ساعه ساعه. الله. لو قاضيها يمك لو بطاريك، انت الاصدقاء وانت الجماعه. يا سلام. انت اول ولك هيبه وسياده، بقلبي ودوم احبك هاي عاده. يم غيرك احس بغربه وازعاج، ويمك يعلى هرمون السعاده. الله الله. ذموك قال لي وقلت له والله حقهم، طافين عادل مشتعل قالقهم. ايه. ذموك قال لي وقلت له والله حقهم، طافين عادل مشتعل قالقهم. بشراعي عبرت السفن رايح جاي، وما عبروا مشحوف واحد كلهم. يا سلام. رادوا يعادوني ارتقيت وعليت، رادوني صاحب ما صرت صاحبهم. اندل اعاديما واحب من صياد الخردة هاي تولي عيب، اندلهم مو مستواي، وبالموازة يفشلون، حظ وبخت عنده وتتن ما عندهم. الله أكبر. اتنازل شوية واحكي لك عنهم، راح انزل شوية واحكي لك عنهم. اتجمعوا واتطشروا ما سووا شيء، اثنينات ظلوا والحق الثالثهم. الله. مو ثقة ومو قد الحكي ومكشوفين، وبقعدتين رخاص تاخذ سرهم. عوج وسرى ذيول عوج وما براس، والخيط والشاهول ما يعدلهم. الله. برقبتي الوادم صعب تتقبلهم. يا سلام. مو يمها والتاريخ ما سجلهم مستعجل، اللي يسمعني خلي يقلهم. عاتقهم الوجه الله بس لو رديت، اوصل وياهم مستوى يزعلهم. ايه. وارجع بحيل شلون من رد الزير. الله. وافرغ وافرغ كل دهاء الذلهم. تفقاتهم عندي وشلعت الشاجور، والسوق سوقي وبوشه ما توصلهم. الله. يكبرون ويبطلون ما يعقلون، لا هاي صعبة وأيس ومو يمهم. الله. الله يسلمك خوي. بيني وبينك أكبر من علاقة. طيب. قدرنا نجمع الحب والصداقة. يا سلام. خسارتنا كبيرة تهدم الحيل، واحنا اثنيننا ما عندنا طاقة. الله. مشاكلنا بسيطة ونقدر لها، مو بس عندنا، عند الناس كلها. يا سلام. انط شوية من نفسك واجي وياك، ابو سيدك واقول لك هذا حلها. يا سلام. شباكك وشباكي قريبات، وقمر واحد بعيني وعينك يبات. ادري تحبني رغم تقول لي ما اريد، واحبك ليش نتفارق؟ حرامات. حرامات. اي والله حرامات. الله حمود. الله. وفعلا واقتباس احبه بمسلسل ما اتذكر شنو اسمه، يوصف حبيبته يقول هي امرأة يصعب السيطرة عليها، فهي تنساب من بين اصابعك كالماء. يا سلام. خارج السيطرة وجهك، فدوى لله وصدقه. وعليه قررت بالجام خان اقفل عليك من صدق عدا الشقه. الله. انا غار وخاف اسوي له مصيبه واصعد على المشنقه. الله. هاي يوميا الرباب والوادم تباوع عليك وانا ركض المنطقه. الله. يعني التفاصيل والقصائد غزليه منك، انت مبدع بهذا الجانب. الله يحفظك. يعني تقول احبك بالحجاب ومن تذبينه، واحب وجهك من تقعدين من النوم، واحب لمحة غرورك من ترتبينه. يا سلام. اسولف بيك يم الناس واتعارك النوب ويتعج بينا، اغار ولو بدي بوصفة الدكتور اجز اسمك ومنعك لا تكتبينه. الله. احبك بالصلح بالزعل بالعركات بعنادك براسك من تركبينه، كشاخة وإلك كل الالوان تلوق، وبالراس الثقيل بنظرة تسبينه. بس عندي طلب وانت ومروتك عاد، الى سوى الذبح يذبح لا تلبسينه. اويلي. الله يسلمك. يقول صيح لامك عندنا شغله تفيدها. زين. نقلها شكرا خاله ونبوس ايدها، قطعه واحده وصايره عليك ازدحام، نريد نتوسلها بلكي تعيدها. ايه. عيونك بكبر الفرح والامنيات، وضحكتك طيره وعجزنا نصيدها، واحنا ما عندنا على قد عينك فلوس، نريد بس ضحكتك، بيش تريدها؟ الله. الله يسلمك. الله الله، متأذين انا. حج ريال مدريد يوقع موسم، يوقع اثنين، يوقع 10، يبقى ريال مدريد. كفو. منو يحط راسه ويا راسي؟ انا يسمون الريال، الفريق الحاط عله وخوف بقلوب الرجال، قالق الدنيا بقميصي وما مدنق بالنزال، انا مثل البخت اضعف بس اموتا لا محال. يا سلام. روح اسال اوروبا تقول لك احذر من رجعه مدريد. ايه. فنرجع، ما لك علاقه. ايه، قلت له مره: انت شيخي وها كثر بيك من ابوي، ومن تميل الدنيا بس ظهرك سند، نزعل ونتراضى ونرد من جديد، الاخو اكبر مشكله يحط لها حد. اي والله. بشر ما يتعب من الخوه حرام، ايش ما تحط فوقه يقول لك حط بعد. يا سلام. 7 انعام وكفو منك يا اخوي، اللي عنده مثلك بالحرب يغفر غد. الله. الله يسلمك. استمتع بهذا الحوار، الله بهذا يسلمك. القصائد. فدوى. نختم بقصيده. اي، تدلل. شوف، يقولون النهايات اخلاق. احسنت. اي، مرات شخص رغم العشرة اللي بينكم بس النهاية تكون مو مثل ما تريد انت او مو مثل ما كنت متوقع. سهل فرقاك، بس اللي عجبتني ردة فعلك، اخ ايش حسستني، ابكي وحاضنك وانت بقلق سيف استخسرت ايدك تحطها على متني. الله. ايش عندك قابلية تسحق احساس واحد حاطك بين الله والناس؟ يا سلام. واحد قال لك شبعان خذلان وبدونك عمري يخلص شزة الكاس. اعرفك ثلج بس كنت انا عاند، وقلب وعقلي نيران وكواغد. الله اكبر. انت المعركة اللي تستنزف اعصاب، الخضتها تلاهب وذبتني بارد. الله. خسرت عاشق هدالك محبس امه. الله. يقص من اظفرك كان ويضمه، يمشط قدلتك بجفوف صياغ، لهذا التعب ما خليت حرمه. احبك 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 بس بعد ما راح اقول لك، ولا راح اشتم من تراب ظلك. عزة نفس هم من قلبه بهواي، وكسرة خاطري تسواك كلك. يا سلام. اطخ لك راس انا النخل حدري، يا حب يا غزل يا عشق عذري. الله. من تدوس قلبي اغفر لك يجوز، بس يم الكرامه تشفى شري. كفو. سمعت مكابري وصبري وعنادي، واندل وين ادق رجلي من عادي، من اغلي انسان حتى على اهله بديه. الله. بس اقدر ارجع انسان عادي، وباكر ترد وبطولك دمعتك تبرر راحتك جرحك رجعتك وسمعك، بس قبر ما يفهم اعذار. الله. ولا يهتم ايش ما كبرت كسرتك. الله. سلامتك. الله. الله شنو يسلمك. هذا الابداع؟ فدوى لعمرك. والله يعني ما بدي تخلص الحلقه. من ذوقك وجمال ذوقك يا حبيبي. بالله الكريم، سعيد جدا بوجودك وبهالقصائد وبهذا اللون.